ناس ال cellulaire هون شيء يتاخذوا عن هالطاوله. شفت شو يعني؟ انا حاط لك الهدف الجاي هون موهق. فهمت كيف علي؟ يعني اذا انت لازم تلتفت بهيدا بدك تحط هدف معاكس تمام، تما تفوت بلا وعيك وتفتش على هيدا. يا حو هذا ال cellulaire جاي ناسي تاخده، هذا كثير مهم. هدية من أعز إنسان بحياتك، أو أنت موجود ببيت للطلبة، كان صار لك جمعة غايب وفايت بدك تاخده. فهمت كيف؟ ما قدرتش تنزل، تذكرت انه هون وجاي تاخده، خايفين ما يكون طار. okay؟ فوت. معقول يكون راح ال cellulaire؟ ال cellulaire يلا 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 يلا. لك حتى English ما عرفنا نحكي. برافو، كمل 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 كمل، ما حدا يضحك. okay stop. شفت انت وقفت نقزك صوتي؟ ما بعرف، ما انتبهت يعني. ما انتبهت. اللي نقزني. okay رجع عيد. احسن شوي، احسن شوي. يلا بلشنا يا جواج، بلشنا. بعد مرة بلش احكي. حاجتنا فضايح بقى، صرنا شهرين ثلاثة فضايح، فضايح على ال TV، فضايح على ال TV. فكر على صوت عالي. شو عم يصير هون؟ ريحة زعجتك. ما تعمل لي بحواجبي، ريحة زعجتك سكر منخورك. جرب ما ما تتنفس. مين هو هذا المشنوق هون؟ جرب افهم شو مين هو. مسحة، مسحة، هي مسحة، أكيد مسحة. stop. ما فيش مسحة. مو مسحة حقيقية. ميتين أكيد أكيد. ما في مسحة باش. شو هذا؟ فتت. من هو هذا المشنوق هون؟ لأنه صار لك جمعة مش بالبيت، تغير شكل وجهه. من هو هذا؟ لك كيف تورد خدوده. okay، وأرنبه شعريته. مثلا فيك تخيل تخيل تخيل، ولك بطنه كيف انتفخ. لك إجريه شو صاروا عراض. لك كيف مورمين. من هذا البالون عم تطلع أنا. لك تمه كيف فاتحة هيك. يا ويلي شو عم يطلع من تمه. okay stop، خلص غيره. صعب كثير، ما في حدا. صعب كثير. اطلعي انت. اطلع. اطلعي اطلعي يا صعبة، اطلعي. انا ما بعرف اعمل من هلا بقول. سان ميشيل بعدها. فوت انضبي ورا. بلش احكي على صوت عالي. راسي عم يوجعني وجوعانة وبدي نام. جوعانة. ها. okay نقزك، نقزتي مش هيك؟ okay هيدي ممكن تكون اللحظة انه تنقز، بس بلا ضحك، استفيدي منها. فهمتي كيف؟ فتي وشفتي ها نقزتي يطلع عم صعب. شو عم بقول؟ بعد عيدي. هلين ليكو الإدارة الممثل بالسينما أهين. يعني هودي بدي أنا، هودي ما في صم، بدي صورة، بدي، فهمتوا كيف؟ بعدين بعمل طلع. إذا وقعت على شي ممثلة مثلا تعيسة أو ما خصص شي مغنية بدها هيدي، بدك تشتغل عليها بهيك أشياء. فهمت كيف علي؟ هيدي إذا سمحت تشتغل عليها هيك على أساس إنه الست ما بتجوي كعب سكربينتها وإلى آخره. okay رجعي بعد مرة. يلا فوتي. ها. اخر مرة بضحك. اخر مرة بتضحكي لانه انه انت اذا ضحكتي هلني ها please نقصتي كما لا؟ نقصني. ايه اشتغلي على اساس ها. ليكي ضحكتي. sorry sorry، ما انا عندي مشكلة. ليكي ضحكتي. يا بوجيتو يا نوسيتو، حوليها لمشهد ضحك، لانه كيف ما كان حتى لو كنت فايتة على اوضتك مش مستنظره هيك، شفتي هيدا ارنب هيك وهيدا ممكن تنقز تخافي، ضويت الضو شفتيهم هون ممكن بعدين خي. فهمت علي؟ بعد مرة، بعد مرة. انا جوعان اليوم. ايه okay هلا بنطعميكي. شو بقول؟ شو يلا فوتي. حياتي نقص. نقصني. شو حلو، شو هيدا؟ لإلي؟ من مين؟ لورا حياتي. استشفت. كثير حلو هيدا، كبير. okay نعم هون في كمان هدايا. هدايا. okay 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 okay. هلا بدنا نعمل انفعال بخوف، okay؟ مش انفعال حلو. رجعي فوتي. انا ما عرفت شو اعمل لما اجيت لهون. يا بسمة شيلي لي الضحكة عن وجهك والا بشيلها عن جد. ما انت ضحكتني. انا ضحكتك؟ ايه. ولك انت اذا طارت الدبانة بتضحكي. انا ضحكتك، بدك بكيكي؟ بكيكي ما عندي مشكلة وبوجعك. سامي شو؟ يلا. ايه شو هلا؟ بتخوفي، بتخافي. يلا فوتي. لا لا فوتي ارجعي. شو بخوفني؟ شو واحد مشنوق هون شو بخوفك؟ فوتي لشوف، واحد نايم ومنفوخ بطنه هون. ابراهيم. okay هي بلا حكي انا هونيك ولا تعليق. يلا خلص ما تزعل. مقتول انا. خلاص خلاص خليك بس. هلا شو هو او هيدا؟ ها؟ لا هلني هو. حرام بس عملتها هلا ما عاد تجي انت. تعاملوا، برجع اقول هي هي بس تستعبط. لازم تتعاملي avec les imprévus. Les imprévus الغير متوقع. فهمت علي؟ غير متوقع هيدا. C'était pas imprévu ce qu'elle a fait. C'était imprévu. لا c'était pas. Pour toi imprévu, pour lui c'était ايه كان غير متوقع. اسمعوا شوي يا جماعة، تعاملوا دائما وقت انا مثلا بتدخل او حدا بتدخل، تعاملوا دائما مع الغير متوقع بالنسبة لكم، فهمتوا علي؟ غير متوقع انه يفوت ابراهيم هون. تعاملي مع ردة الفعل هيدي، okay؟ إيه. طيب فوت يا رني. يلا فوتي. stop. بدي اقول لك شغله. هلا ني فايته، انت بتعرفي شو فايته؟ فايته متصورة انه حدا بده ينقذك. عم تصور علي؟ فهمت علي؟ فايت انه حدا بده ينقذك، رجعي فوتي. ويا بسمة كمان حبيبي احكي انت مشكلتك مثل مشكلة عبد العزيز وباش، ما بتفكري؟ بفكر انه هلا جوعانة وبدي نام وشو هيدا اللي بقى رح اعمله. okay فوتي جعانة بدي نام.